السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اصدقائي صديقاتي، كي دايرين؟ ça va؟ كلشي بخير؟ اليوم اصدقاء فيديو جديد، وهذا الفيديو اصدقاء مع جوج ديال العسال، هادو بجوج هما اصدقاء فواسه، فهمتي كيفاش plan. المهم ان شاء الله غادي يحكي لنا القصة ديال خونا انس ودابا راسو خونا انس. خاصكم تعرفوا بان انس الاصدقاء هو الناجي من واحد القارب ديال الموت. المهم شوف، بلا ما نحرق لكم المراحل، نخلي لكم القصة كاملة ديال خونا انس. المهم الدراري، السلام عليكم. الفاجعة اللي كانت وقعت في فاس اللي راه عرفها كلشي وكلشي ساق ليها الخبر، العالم كامل كان كيهضر على هذيك الفاجعة ديال الباطيره اللي خرجت من جديده. يعني خرجنا بينا تقريبا 28 واحد، الرايس هو وخوته هو جايين معاونين على الفلوكه. المهم داز شي، المهم خرجنا بالليل مع 3 الصباح. المهم ديك 3 الصباح صافي كانت الفلوكه ناضيه واجين الدراري كلشي، الماطر بجوج، واحد 4 25 وواحد ديال 15. صافي درنا marche، قلعنا، كلشي مزيان، غادي في شهر 11. المهم الحال واعر، ولكن المهم صافي قلعنا وصلنا جايين من جديده. راكم عارفين الطريق قاصحة شويه. ضربنا النهار الاول غير ضربنا تقريبا 5 السوايع ولا 6 السوايع، حنا غير مغرقين لداخل وسط البحر، مغرقين غير باش ما تشوفناش la marine. تقريبا دارت ديك 8 عاد ولينا عوجنا من 3 الصباح حتى 8 عاد ولينا عوجنا لها راسها باش نوليو نشدو الطريق ديال العرض ديال البحر، باش نشدو الطريق ديال طنجة وديال كازا اسفي، فهمتي؟ داز على هاد البحوره كاع كاملين. المهم يعني فاش دزنا وصلنا لكازا ترول البحر بزاف علينا في كازا. تقريبا كنا في ديك الجواير 10 كنا في كازا، يعني ترول البحر بزاف ولات الفلوكه كتلعب بزاف. حاولنا نبقاو تما كاينه نوقفوا الماطر، حاولنا نبقاو. تبارك الله على الرايس المسكين، الله يرحمه، تبارك الله عليه، كان رايس زوين، غير مكتاب الله وصافي. يعني بقى محاول معاها، غير الموتور داير غير à marche ما زايدش، ولكن كيحاول يلعب بالموتور غير باش ما تتقلبش بينا الفلوكه. يعني سلكناها تقريبا شي ساعة ونص، ساعتين، وحنا في داك الوقيته الواعره. المهم صافي من تما هو يتقاد البحر، ولا البحر مقاد مزيان، ولينا غاديين مزيان وما هذوك بخير. تقريبا النهار الثالث الرابع، نهار الرابع مع 6 العشية كنا دايرين باش غادي نكونوا في قاديس، دايرين النقطة غادي نخرجوا في قاديس. يعني النقطة ديال في قاديس ما وصلناش مع 6 العشية ولا مع 8، ما وصلناش لذاك النقطه. يعني وحنا دايرين من البلاد دايرين بان راه خاصنا 6 العشية خاصنا نكونوا دخلنا. يعني وصلت ل6 العشية ما دخلناش، مازال لنا واحد 5 السوايع ديال الطريق. كتبان لنا اسبانيا وكيبان لنا كلشي، ولكن راه مازال 5 السوايع ديال الطريق. قال لنا الرايس الله يرحمه، قال لك راه مازال واحد 5 ولا 6 السوايع باش نوصلوا. يعني صافي وصلت 6 العشية بحال هكاك 7 تقلب البحر، البحر ولا واعر ديال بصح، ولا واعر. كانت تقريبا شي شحال، ما بقيتش عاقل شحال كان معاه. كان طالع عندنا في l'application بان راه البحر راه طالع بواحد، فهمتي؟ يعني ما وصلناش صافي، والبحر وعار، الماطر صغار عندنا، يعني و28 بينا، الفلوكه كلها مقرده واصله للارض، كيدخل علينا الماء، واصله الماء، كيدخل الماء كامل الفلوكه وحنا كنميهو. يعني وزاد تقالت الفلوكه وزاد تهبطت، يعني هو كيكسيري والناس بزاف والموجه كتردك وانت كتدفع، يعني داك الموتور ما تحملش. يعني صافي. سكت. بقوة الجهد، بقوة الجهد، صافي سكت تكولا. يعني مع تكولا مع حيدناه، مع درنا واحد ديال 25 مازال جديد ميكسو حطيناه، مازال ما خدمناهش هذاك كاع، حنا حطيناه غير secours. يعني كي حطيناه كيجر دار à marche ولا سكت ولا جر، ما بغاش يدير à marche. صافي حتى هو دخل له الماء مع الفلوكه، قلت لكم عامرة ماء. مع الجرة الثانية فاش سكت، مع الجرة الثانية بغى يخدم، فاش بدينا نقلبوا على سميتو على ال bougie ديال الموتور، ما جايبين لا بواجه معانا، ما جايبين سوارت، ما جايبين حتى حاجه. يعني صافي فاش وقفت بينا الفلوكه وجوج ماطر مشاو، يعني صافي. سلمت امركم لله. سلم امرك الله، بقيتي كتبقى دعيتها. صافي بقينا تما كاينه من 8 العشيه، كيدوزو حدانا البطوات ديال فرنسا ولا البطوات ديال بلجيكا. صافي كتبقى تغوت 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 حتى كيسمعوك وكيضربوا فيك ديك الفلاش كبير كاين في ال bateau، يعني كيشوفوك وكتقول الحمد لله راه شافوني غير لونسيوني la marine، ما لونساوناش. تقريبا 3 ولا 4 البطوات ما لونساوناش la marine. يعني وحنا درنا تقاله مع جايبين التقاله ديال تموتوا. راه صافي راه الموت. يعني درنا تقاله وهبطنا الفلوكه، هبطنا ديك التقاله باش تبقى الفلوكه واقفة في البلاصة اللي غادي ديكلاريو بينا دوك اللي شافونا، زعما باش ما يبقاوش ما نتلفوش وسط البحر، واخا البحر واعر ما نتلفوش. المهم درنا غير ديك التقاله باش تبقى بينا الفلوكه راسية في البلاصة اللي غادي النقطة اللي غيعطيوهم. ما تقريبا تما من تقريبا من 8 فاش واقفة بينا الفلوكه. حتى الغد ليه في 6 الصباح، يعني ما جا عندنا حتى واحد، ما هضر معنا حتى واحد. تقريبا 4 البطوات اللي واش لونصاونا واش ما لونصاوناش الله اعلم. يعني حتى الغد ليه في 6 الصباح صافي شفناهم ما جاوش، طلقنا ديك الثقاله هبطت، خلينا الفلوكه ترجع. قال لنا الرايس راه الفلوكه راجعه بينا للمغرب، راه جر شوية الريح والبحر هدن داك الصباح شي شوية. يعني طلقناها بقات راجعه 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 تقريبا حتى دخلت وسط البحر، حتى ولينا بعادين ب 17 كيلومتر عاد تقلبت. يعني فاش تقلبت الفلوكه كانوا معايا جوج ولاد خالتي مساكن الله يرحمهم، كانوا معايا الدراري صحابي، كانوا معايا كانت معنا واحد المراة المسكينة اللي حتى هي توفات مع ولدها في عمره 5 سنين مازال صغير. عائلة فيها 5 ديال الناس، 4 ديال ولاد خالتها وهي وولدها، 5 ديال الناس ماتوا تا هما مساكن مع عائلة وحده. ومعنا واحد جوج العيالات تا هما ولا 3 تا هما جايين مساكن يقلبوا غير على راسهم تا هما ماتوا. يعني كلشي مات، بقيت انا اللي عايش. ما عرفتش انا صراحة، ما عرفتش كيفاش درت عايش. واحد اللي بقيت عايش، واحد اللي بقيت عايش، ما عرفتش. سبحان الله، ما عرفتش انا، ما نكذبش عليكم نقول لكم انا عوام ولا لا، حتى انا كنعرف نعوم، كنعرف نعوم شي شوية. ولكن شوف انا كنت كنعوم وكان كنقول داك الدعاء ديال سيدنا يونس، فهمتي؟ كنعوم وكنبقى نعوم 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 حتى كنبرد وكنغيب على عقلي. هذه اللي ما فهمتش انا لحد الان، تنغيب على عقلي. وفاش كنفيق كنلقى راسي راني مازال عايش. حتى خرجت على برا يعني، وباقي عاقل على راسي. عندي صفارة، بقيت كنصفر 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 بها حتى جات واحد الكوبطير هزتني من تما، ما بقيتش وليت عقلت على راسي. هذيك البلاصة اللي كنت فيها تقريبا شنو في اسبانيا؟ في قاديس. ما بقيتش عاقل على راسي، فحسيت بسميتو، سمعت بان راه كوبطير جات هزتني، ولكن من بعد ما بقيتش عاقل على راسي. صافي من تما ما بقيتش كاع عاقل على راسي حتى فقت، قالوا لي راه خرجناك من البحر وراك كنتي عاد قلت لهم بان الفاجعة وقعت، عاد عرفوا بان الفلوكه راه مقلوبة لداخل، عاد هاد الكوبطيرات بداو. لحد الان لقاو غير 10 ديال الناس من العام اللي فات، لقاو غير 10 ديال الناس، باقي حتى واحد ما حتى واحد لحد الان ما لقاوش. التباقي الاخر التباقي ما لقاوش. ولد خالتي واحد لقاوه، وولد خالتي الثاني مازال ما لقاوش لحد الان. الدري الصغير مول 5 سنين ما لقاوش لحد الان، مو لقاوها. يعني لقاو 10 ديال الناس من اصل 28 واحد. يعني راه الطريق ديال البحر يعني راه صعيبة بزاف. 5 ايام ديال البحر، 5 ايام ديال البحر ما ساهلاش، لا ماكله لا شراب لا والو، العذاب. وربي الحمد لله كتب لك عمر جديد، كتبنا عمر جديد الحمد لله. وكان معكم خونا كما كتشوفوا خونا انس وحكى لكم هذه القصة اللي هي مؤثرة. والله ما كنت عارف هذه القصة ديالو، وحق الله انا براسي تاثرت، والله ما كنت عارفها، واخا كنت هضرت معاه وكذا، ولكن ما عمري جبت معاه كيفاش جا. صور معايا الناجي من قارب كانوا فيه تبارك الله شحال 28 واحد، 28 واحد الناجي ها هو. سبحان الله العظيم، هذه الحياة فيها الحلوة فيها المرة. ما تجيبش حارقين اخوتي، ما تجيبش حارقين اخوتي، تريسكو في حياتكم اوروبا. هذه شنقول ال risque صعيب، ال risque دابا كاين غتقول انت الهضرة تقول ما تجيبش حارقين. عام ونص اللي بغيت. شوف انا مثلا تنحاول نخرج من هذا الشيء، ما تنبغيش نقولها، ولكن اللي يقدر يدير شي حاجة ديالها، ولكن شوف صعيب، راه صعيب. تقول لهم الحقيقة، خصك تقول لهم الحقيقة، فهمتي فاش ال plan. دابا ان شاء الله يشوفوا الشباب هما هنا يقول لك انت جيتي هذا هو مسكين جاي من البحر، شنو مدوز اخوتي من البحر. 5 ايام ديال البحر، 5 ايام. خوكم مغربي ديما تيقول لكم قراو قراو ولا تجيو تجي مرتاح، اقسم بالله تجيو قرايه اخوتي، تجي مرتاح، خصوصا الالمان كاع اللي تنعرفهم جايين قرايه، تجي الطيارة مرتاح. انا خويا في المانيا كاين جاي قرايه، جاي الشوديوم قرايه مرتاح، ما عذب. انا بعدا راه كنوليت كنحس بواحد التانيب الضمير اللي ما كاينش. عذبت مالين دارنا، شطنتهم معايا 5 ايام وهما مساكن، 5 ايام وهما حادي، هما كيتسناو داك l'appel تجيهم، حتى جاتهم l'appel بان الفلوكه تقلبت. كي غيكونوا هاد مالين الدار مساكن؟ انا دابا خويا الحمد لله جا قرايه ما عذبهم ما والو. دابا هاد الشيء هذا غير هاد الشيء واخا غير هاد الشيء في حد ذاته كتحس بتانيب الضمير، كتعذب مالين الدار. واش العائلة ديالك ماتوا حداك؟ وانا شفت اقسم بالله العلي العظيم الا شفت كلشي كيموت حدايا، كلشي كيموت حدايا، وانايا ماشي بيدك، ما يمكنش تيشدوا فيك باش.